خدنا الرايت كورونري ارتري. عارف ان هو طالع من الانتيرو اورتيك ساينس صح؟ وبيمشي ما بين الليفت الرايت اوريكل والبلمونري ترانك، ويمشي في الايدي جروف اتريال فنتريكولار جروف في الانتيرو بارت بتاعه في البوستيرو بارت بتاعه، وهو اللي بيدي البوستيرو انتر فنتريكولار ارتري. وعرفنا البوستيرو انتر فنتريكولار ارتري بيدي الليفت فنتريكل والرايت فنتريكل، وبيدي الايه؟ السيبتم بما فيه الايه دي باندل. تمام. قلنا الرايت كورونري ده بيدي رايت كونال، وبعدين بيدي اتريال برانشز من ضمنهم واحد الاس اي نور، وبعدين بيدي فنتريكولار برانشز للرايت فنتريكل، ومن هو بيدي المارجنال ارتري للرايت فنتريكل. والرايت كورونري بيسبلاي مين؟ الرايت اتريوم والرايت فنتريكل، لكن بيسبلاي جزء من الليفت فنتريكل والليفت اتريوم ايضا، لكن مينلي الرايت سايد. نيجي للرايت ليفت كورونري ارتري. هذا الليفت كورونري ارتري طالع من الاورتيك سايد، لكن طالع من الليفت بوستيريور، او مش هنا عندنا في ساينس الاورتيك فالف اهو، في اثنين ساينس بوستيريور، واحده انتيريور، رايت بوستيريور ليفت، وطالع من الليفت بوستيريور اورتيك ساينس، ويجي ماشي ما بين الليفت اوريكل والبلمونري ترانك، ويجي داخل فيه الانتيريور انتر فنتريكولار جروف، ويتفرع لفرعين، السيركمفلكس يجي رايح للفنتريكل ليفت فنتريكل، وماشي على الديافراماتيك سيرفيس تو انستموز مع الرايت كورونري، ويجي الانتيريور انتر فنتريكولار ارتري اللي يمشي في الانتيريور انتر فنتريكولار جروف، ويجي ماشي كمان في البوستيريور انتر فنتريكولار جروف تو انستموز مع البوستيريور انتر فنتريكولار ارتري. ده الليفت كورونري ارتري. الليفت كورونري ارتري لارجر ذان ذا رايت كورونري ارتري. هذا الليفت طالع من الليفت بوستيريور اورتيك ساينس، وبيدي اثنين برانشز، واحد اللي بيلف على الليفت فنتريكل عشان كده بيسموه ذا سيركمفلكس. سيركمفلكس يعني اللي بيلف، وبيدي البرانش الثاني اللي هو بينزل في الانتيرو انتر فنتريكولار جروف، عشان كده بيسموه الانتيرو انتر فنتريكولار ارتري. ده برانش من الليفت انتيرو انتر فنتريكولار ارتري. هذا الانتيرو انتر فنتريكولار ارتري بيانستموز مع البوستيرو انتر فنتريكولار ارتري، ده الانتيرو، والسيركمفلكس بيانستموز مع الرايت كورونري ارتري. الانتيريور انتر فنتريكولار ارتري ده بيدي برانش للرايت فنتريكل، وبيدي برانشز للليفت فنتريكل، وبيدي برانشز للسيبتم، للابر بارت اوف ذا سيبتم، انتر فنتريكولار سيبتم. ده بالنسبه للليفت كورونري. السيركمفلكس ده هو بيسبلاي مين الليفت فنتريكل من ورا، والليفت اتريوم من الخلف، وبيدي الليفت مارجنال ارتري زي ما كان بيدي المارجنال ارتري ده ايضا بيدي الليفت مارجنال ارتري سبلاي ليفت فنتريكل. الليفت كورونري ارتري سبلايز مينلي ليفت فنتريكل والليفت اتريوم، لكن في جزء منه بيسبلاي رايت اتريوم من انتيريور انتر فنتريكولار. انتوا فاهمين حاجه؟ فاهمين؟ ايه مش فاهمينه؟ الليفت كورونري، الليفت كورونري طبعا انت عارفه ده الاورطه من هنا، يعني الليفت فنتريكل اهو يطلع من الليفت بوستيريور اورتيك ساينس، ويجي ماشي ما بين البلمونري ترانك والليفت اورتيك، ويجي داخل في الانتيريور انتر فنتريكولار جروف اللي قدام، يتفرع على تو تيرن برانشز، برانش يلف على الليفت فنتريكل ويجي راجع للديافراماتيك سيرفيس تو انستموز مع الرايت كورونري، وبرانش يجي ماشي في الانتيريور انتر فنتريكولار جروف، عشان كده بسميه الانتيريور انتر فنتريكولار ارتري. هذا البرانش ده هو بيسبلاي الليفت فنتريكل، وبيسبلاي الرايت فنتريكل، وبيسبلاي السيبتم الابر بارت اوف ذا سيبتم انتر فنتريكولار سيبتم، وبيانستموز مع البوستيريور انتر فنتريكولار ارتري.
الليفت كورونري ده بيسبلاي مينلي الليفت فنتريكل والليفت اتريوم، لكن الرايت بيسبلاي مينلي الرايت فنتريكل والرايت اتريوم والاي في نود والاس اي نود والاي في باندل والرايت فنتريكل. الرايت فنتريكل بيسبلاي الاي في نود والاس اي نود والبوستيريور انترفنتريكولار ارتري زي ما قلت لكم بيدي برانش لمين؟ للاس اي نود للاي في نود، وهو البوستيريور ده بيسبلاي الانفيرور بارت بتاع الاي سيبتم اللي ماشيه فيه الاي في باندل. فالرايت كورونري هو اللي بيسبلاي ده كله، الاس اي نود والاي في نود والاي في باندل، سواء من الرايت كورونري او من البوستيريور انترفنتريكولار. البوستيريور انترفنتريكولار بيسبلاي الاي في نود والاي في باندل. فاهمين حاجه؟ لكن الليفت فنتريكل بيسبلاي الليفت كورونري بيسبلاي الليفت فنتريكل والليفت اتريوم. وانا عندي الباندل اهي الاي في نود بتدي الاي في باندل، الاي في باندل بتتقسم لرايت باندل برانش وليفت باندل برانش، وادي الاس اي نود ده بالرايت فنتريكل بالرايت كورونري، ده بالبوستيريور انترفنتريكولار ارتري بتاع الرايت كورونري، ده بالبوستيريور انترفنتريكولار ارتري بتاع الرايت كورونري. لكن الرايت باندل برانش بالليفت فنتريكل بالليفت كورونري، بالليفت كورونري الرايت باندل برانش بالليفت كورونري، الليفت باندل برانش بالرايت كورونري والليفت كورونري. ده البلاد سبلاي بتاع الكوندكتنج سيستم اوف ذا هارت. انتوا فاهمين حاجه؟ ايوه. حتى البندل اتلخبطنا فيها. بالظبط. انا عندي الاس اي نود، عارفين الاس اي نود؟ ايوه. بيسبلاي بمين؟ بالرايت فنتريكل شخصيا. ايوه. بالرايت كورونري. عارفين الاي في نود؟ ايوه. والاي في باندل دول سبلايد ب البوستيريور انتر فنتريكولار ارت بتاع مين؟ بتاع الرايت كورونري ايضا. فاضل لي الباندل دي بتدي رايت برانش ليفت برانش. رايت برانش عشان نروح للرايت فنتريكل، سبلاي رايت فنتريكل، وليفت برانش ليفت فنتريكل. الرايت برانش ده هي الرايت باندل برانش دي سبلايد بالليفت كورونري ارتري. اول مره يسبلاي الليفت كورونري ارتري بيسبلاي الرايت باندل برانش. سرقت البتاع وانت وعيني عينك قدامي. انما الليفت باندل برانش دي سبلايد بالرايت كورونري والليفت كورونري، الاثنين مع بعض اشتركوا فيه. الوحيد اللي اشتركوا فيه والوحيد اللي بالليفت كورونري بس، الباقي كله بالرايت كورونري ارتري. ده النيرف سبلاي بتاع الكوندكتنج الارتيريال سبلاي الكوندكتنج سيستم اوف ذا هارت. لازم اعرفه. ده السبلاي بتاع الهارت ده لازم يتفهم، لازم يتعرف. مفيش فيه اي هزار ابدا. طيب في فاريشن في البلاد سبلاي. في حاجة اسمها الرايت دومينانت، وفي حاجة اسمها الليفت دومينانت. لو البوستيريور انترفنتريكولار ارتري ده اهو
لو البوستيريور انترفنتريكولار ارتري ده طالع من الرايت كوروناري ده رايت دومينانس. لو البوستيريور انترفنتريكولار ارتري ده طالع من الليفت كوروناري يبقى ليفت دومينانس. لان في فاريشن 90% من الناس الرايت كوروناري هو اللي بيدي البوستيريور انترفنتريكولار ارتري، لكن 10% من الناس فقط ببص الاقي البوستيريور انترفنتريكولار ارتري ده طالع من الليفت كوروناري ارتري، فبيسموه رايت دومينانس وليفت دومينانس. دي فاريشن في الكوروناري ارتري ديستريبيوشن، لازم برضه تتعرف، لازم يتعرف يعني ايه رايت دومينانس ويعني ايه ليفت دومينانس. اكوردنج البوستيريور انترفنتريكولار ارتري طالع منين؟ لو طلع من الرايت كورونري يبقى ده رايت دومينانس، لو طلع من الليفت كورونري يبقى ده ليفت دومينانس. تمام كده اهوت؟ تمام. هبص الاقي الكورونري ارتريز بيحصل فيهم انستموزس. يعني ابص الاقي فيه انستموزس اهي وانستموزس اهي، كلهم انستموز مع بعضهم. وانتوا عارفين يعني ايه انستموزس؟ تمام. عارفين يعني ايه اند ارتري؟ الاند ارتري ده ارتري اهو. هذا الارتري بيسبلاي اورجان اهو. يعني مثلا زي اللي بيسبلاي الشبكيه بتاعت عيني اسمه السنترال ريتنال ارتري. المهم اي ارتري بيسبلاي اورجان اهو، اي اورجان، وهذا الارتري does not anastomose مع اي ارتري تاني. مفيش انستموز منه وبين، يعني طالع من اهوت من الارتري الكبير اهو ورايح هو يصبلاي الاورجان ده، ومفيش اي انستموز ما بينه وبين اي ارتري تاني. لو هذا الارتري اتقطع البلاد سبلاي راح يروح الاورجان ده ايه؟ اتقطع. the organ will die. ده اللي بيسموه in the artery. in the artery يعني نهاية، ملوش أي انستموس مع أي ارتري تاني. إنما لو في انستموس مع ارتريز تانية أو ده يتقطع وماله، الدم هيجي جاي من اهو وماشي كده اهوت ورايح لده كده، هيجي من اهوت وماشي كده اهوت، هيجي من هنا وماشي كده. فبص الاقي الانستموز ديت بتعور. لو الارتري اتقفل الانستموزس اللي حواليه بتشيل الدم للاورجن، عشان كده الاورجن will not die. لكن مجرد ان هو مات ده end artery. زي الارتري بيصدر الشبكيه سنترال ريتنال ارتري، لو السد يتعمى على طول بني ادم. sudden blind يتعمى. ده end artery. ده end artery. ده end ايه؟ end artery. الكوروناري ارتريز هل هم اند ارتري؟ لا. فهم الكوروناريز they are not anatomical end artery. يعني ايه anatomical؟ يعني مفيش انستموز اصلا anatomical. Anatomically they are not end arteries. لان في ايه؟ انستموزس. عشان كده not anatomical end artery. يعني في انستموس ما بينهم. انتوا فاهمين يعني ايه؟ فاناتوميكالي الكورونز they are not in the arteries لان في انستموس ما بينهم وبين بعض. لكن تعالي فانكشنالي لو انا قفلت الرايت البوستيريور انترفنتريكولار ارتري ده هو البعض supplied by this posterior interventricular artery will die. although ان في ايه؟ انستموس مع الانتيريور interventricular artery. ولذلك الكوروناري artery they are functional in the arteries.
functional end arteries. ليه؟ لأنه بيفانكشن كأنهم end artery. لو سد الارتري الاريا سبلاي ريت والداي والنكروز، لأن الانستموس ما بينهم they are not sufficient إن يحصل إيه؟ إن البلاد يجي من الناحية التانية ده إيه؟ ويسبلاي الحتة دي. فالكوروناري arteries they are functional end artery، يعني behave as end artery، لكن مش anatomical end artery لأن فيها انستموزس. ولا انتوا فاهمين؟ انت هتنامي ده تنام الصبح الساعة 7 وبتنفي كمان. الصبح كده انتوا فاهمين الكلام اللي انا عايز اقوله؟ ولذلك لو اي برانش من الكوروناري سد الحته من الميوكارديوم سبلايت والداي والنكروز ويحصل واتس كولد مايوكارديال انفاركشن. انفاركشن يعني ديث. مايوكارديال ديث اوف ذا مايوكارديال. مايوكارديال انفاركشن يعني ديث اوف ذا مايوكارديال نتيجه اوكلوجن of one of the coronary artery of one of their branches. طيب انتوا فاهمين الكلام ده؟ نيجي للفينس درينج بتاع الهارت. انا عندي ده الهارت اهوت، لقيت انا مسحته وادي الرايت اتريوم وادي الرايت فنتريكل وطلع البلمونري ترانك، وبعدين ده الليفت اوريكل وده الليفت فنتريكل، وده الانتيريور انترفنتريكولار ارتري وده الايه الاي بي جروف ونقط البوستور انترفنتريكولار جروف. تمام كده اهو. وكان ده ماشي هنا اهوت الانتيريور انترفنتريكولار ارتري ده السيركمفلكس والانتيريور انترفنتريكولار ارتري اهو. وكان هنا ماشي البوستور انترفنتريكولار ارتري وكان ماشي هنا اهوت بقيه الكوروناري ارتري وادي الرايت كوروناري ارتري اهو. والسيركمفلكس بيلف هنا اهوت ويرسموه معانا. تمام كده؟ هبص الاقي ماشي مع الانتيريور انترفنتريكولار ارتري ماشي معاه الجريت كارديال فين في نفس الجروف. هذا الجريت كارديال فين ماشي جريت، وذلك على الهارت هتلاقوا الجريت كارديال فين مع الانتيريور انترفنتريكولار ارتري. جريت كارديال فين. هذا الجريت كارديال فين نهايته بيجي لافف كده اهو وماشي في البوستور انترفنتريكولار جروف ويجي داخل في الرايت اتريوم، وهو ماشي في الديافراماتيك سيرفيس بيسمى الكوروناري ساينس. فاكرين الكوروناري ساينس؟ لما قلنا ان هي موجوده في البيز ما بين البيز بتاع الهارت وما بين الديافراماتيك، فاكرين لما رسمناها؟ هي دي الكوروناري ساينس. الكوروناري ساينس is a continuation of the great cardiac vein. الجريت كاردياك فين هو اللي بيعملها. كونتينيويشن للجريت كاردياك فين اللي ماشي مع الانتيريور انترفنتريكولار ارتري يلف على البيز ما بين البيز وما بين الليفت فنتريكل ويعمل الكوروناري ساينس. هذه الكوروناري ساينس بتفتح في الرايت اتريوم زي ما انتم عارفين ما بين فتحه الترايكاسبيد فالف وما بين فتحه الانفيريور فينا كيفا. واحنا خدناه لما خدنا الرايت اتريوم وخدنا الفتحه بتاعت الكوروناري ساينس. هذه الكوروناري ساينس بتدرين 60% من الفينوس بلاد اوف ذا هارت. الكوروناري ساينس وساينس كبيره بيج فين وبيتمسك في العمل في الامتحان. كوروناري ساينس
والرايت كورونري والليفت كورونري بيتمسكوا في الامتحان، ده مهمين جدا في الهارت. طيب وهي ماشيه لفه كده اهوت وماشيه على رايحه للرايت اتريوم عشان تفتح فيه، بيمشي مع البوستيريور انترفنتريكولار ارتري انذر فين يجي صابب فيها. هذا الفين اسمه الميدل كاردياك فين، ده ماشي مع البوستيريور انترفنتريكولار ارتري يجي داخل فيه دريند انتو ايه. وكان هنا هوت فيه مارجنال ارتري صحيح؟ ايوه. معاه السمول كاردياك فين. هذا السمول كاردياك فين يجي رايح وداخل فيها ايضا السمول كاردياك فين اللي كان ماشي مع المارجنال ارتري. يبقى الكوروناري ساينس اساسا معموله بالجريت كاردياك فين اللي هو كان ماشي مع الانتيريور انترفنتريكولار ارتري، وبعدين بتلف سيبها وتلف تمشي في الايفي جروف ما بين الليفت اتريوم والليفت فنتريكل وتصب في الرايت اتريوم، وهي ماشيه في طريقه تاخد الميدل كاردياك فين اللي كان ماشي مع البوستيريور انترفنتريكولار ارتري، وهي ايضا في نهايتها السمول كاردياك فين يجي داخل فيه. ايوه الميدل والسمول من برضه من الجريت كاردياك فين. الميدل والسمول arise from the great cardiac. لا هم مش طالعين من الجريت كاردياك فين، ده هم بيدرين الهارت، بيدرين الليفت فنتريكل ده والرايت فنتريكل ده وبيعملوا فين لوحدهم، وهذا الفين دوت يصب في الكوروناري ساين. لكن الجريت كاردياك فين برضه بيدرين ده وبيدرين ده وبيدرين ده ويعمل فين لوحده ويجي ماشي وعامل كوروناري ساين. الكوروناري ساين يصب فيها الميدل كاردياك فين والسمول كاردياك فين، لكن دول مش برانشات من بعض، دول برانشات سيبريت كل فين لوحده. انتوا فاهمين حاجه؟ في الانتيريور كاردياك فين، الانتيريور كاردياك فين بيقول لهم لا انا مش همشي تبعه، انا الانتيريور كاردياك فين ده هيروح يصب في الرايت اتريوم دايركتلي. ده الانتيريور كاردياك فين، هذا يصب مباشرة في الرايت اتريوم، ملوش دعوة لا بكوروناري ساينس ولا بالساينس. وفي أيضا سمول فين على كل تشامبر من الهارت، يعني على الليفت فنتريكل في سمول فين تصب في الليفت فنتريكل، وفي على الرايت فنتريكل سمول فين تصب في الرايت فنتريكل، وعلى الرايت اتريوم في سمول فين تصب في الرايت اتريوم، وهكذا على الليفت. يبقى عندي الكوروناري ساينس ده نمرة واحد. نمرة اتنين الانتيريور كاردياك فين ده نمرة اتنين، ده بيصب دايركتلي. وفيه سمول فين نمرة تلاتة بيصب في التشامبر اوفرلاينج اير. يبقى عندي ثلاثة سورسز من الفينوس بلاد، كوروناري ساينس بالتريبيوتريز بتاعتها، الانتيريور كاردياك فين ده مباشرة، وسمول كاردياك فين بيدخلوا في التشامبر اللي هم عليه. فاهمين حاجة؟ طيب انا عندي الشريان اهو، اي شريان كوروناري ارتري اهو، ده حته منه والدم ماشي فيه كده اهو، وبيروح للميوكارديوم بتاع الهارت. كوروناري ارتري ماشي فيه دم تو سبلاي الميوكارديوم والاس اي نود والاف نود كلهم. الناس اللي عندهم ديابيتس اللي عندهم ايه؟ ديابيتس
الناس اللي عندهم هايبرتنشن يعني ايه؟ ها؟ هاي بلاد بريشر صح. والديابيس اللي هي ايه؟ اللي هي ايه؟ العسل. ايه عسل؟ ديابيس يعني ايه؟ ايوه سكري. تمام. او old ages. او امراض كتيره جدا لا داعي لذكرها. في ناس عندهم انكريز ليبيدز، الدهون اللي في الدم عاليه جدا، كوليسترول عالي، ترايجليسرايد عاليه، الليبيد اللي موجوده في البلاد عاليه. سواء كان ده او ده او ده او ده كلهم بيؤدوا الى مصيبه واحده، وهو ان الارتري ده هو يترسب عليه الدهون وتعمل لي حاجه اسمها اثيروماتال ديسبلاي. هتاخدوها في الباثولوجي بس انا بس ايه عايز اقرا لكم وخلاص. وتترسب الدهون دهيت وتعمل ناروينج لمين؟ دي بيسموها اثيرو يعني اثيروما يعني ايه؟ دهون بتترسب. اثيرو سكليروز يعني تصلب الشرايين. اثيروسكليروسيس وده كومن في الديابيتك، كومن في الهايبرتنسيف، كومن في الالدرليفيشن، and common also في مين تاني كمان عنده اثيروسكليروسيس؟ مين؟ الديابيس. ومين تاني؟ مين؟ ايه؟ الفيميل ميديكال ستودنت افتر ذا اكزام. بعد الاكزام بص هو مش فاهمين حاجه خالص. ليه؟ الاسيروسكليروسيس ظهرت بعد الامتحان، فالبرين الدم رايح للبرين مفيش، ده طالع كده اهوت ماشيه لغايه البيت ومش عارفه ايه اللي بيحصل. مش ده اللي بيحصل بعد الامتحان؟ ده اسيروسكليروسيس، بوست اكزامينشن اسيروسكليروسيس. هو تصدقوا الكلام اللي انا بقوله؟ تمام. ايه؟ هيكون ايه؟ والهيفي سموكر طبعا. الهيفي سموكر بيزود. الهيفي سموكر ده هيفي سموكر وهايبرتنسيف ودايابيتيك، التلاته يجتمعوا مع بعض. تعرف ان هو في الكارثه وهو مصيبه. سموكينج والتنشن على فكره، التنشن اللي هو التوتر العصبي. يعني تلاقي واحد في توتر عصبي طول النهار وطول الليل لفترات طويله يجي له اثيروسكليروسيس. ولذلك انا انصحكم انكم ما تدخلوش ولا امتحان عشان ما تدخلوش ولا تنشن. ممكن هم امتحنوا ممكن ما يكونوش صعبين. طيب فلما يجي الكوروناري ارتري كميه الدم اللي هتروح للهارت بالقلب خلاص. ممكن ادريس زي بعض، يعني واحد قاعد او نايم يعني كميه الدم اللي رايحين كويسين، لكن لما يجي يمشي او يجري الهارت عايز مور بلاد ودي ضيقه، فيبدا الهارت يشتكي من insufficient blood supply ويجي what's called ischemic heart disease. ischemic heart disease اللي هي 2 أو 3، لكن احنا عندنا انجينا بيكتوريس الذبحة الصدرية. الذبحة الصدرية حد يجربها؟ محدش جربها؟ بعد الامتحان مفيش؟ محدش مسك قلبه كده بعد الامتحان؟ طيب انجينا بيكتوريس. انجينا بيكتوريس يعني تبص تلاقي العيان يشتكي من بين. بين هذا البين on exertion
يعني لما يعمل مجهود walking climbing upstairs running وخاصة especially in cold weather أو walking on a level يعني منحدر مستوى كده اهو طالع كده اهو. ابص الاقي العيان يشتكي من بين. هذا البين ده هو له arresting quality. arrest يعني ايه؟ يعني يوقفه. ابص الاقي العيان بيمشي وفجأة يجي واقف مكانه. الألم جه. أول ما يقف مكان ده arresting quality يعني توقفه. مش هزار. وهذا الألم ده هو بعد ما يقف is relieved. by rest. بايرس. لا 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 هقول لك البين بتاع الكاردياك بين كاركترستيك ليه نمره واحد انه بين اون اكزيرشن بتاع الانجينا بتكلم عن الانجينا. وهذا البين ليه ارستنج كواليتي. ذا بيشنت ويل ستوب اكتيفيتي. هتلاقي عمال يزعق ويتخانق وكله وفجأة تلاقيه قاعد مكانه ساكت. لأن البين فيري سيفير. ولما يقعد يستريح شوية البين كومبليتلي ريليف. ويروح خالص. أو يروح مع استعمال مادة بتوسع الشرايين بتاعة الكوروناري. هذه المادة اسمها تراي أو نايتريت. هذه النايتريت دهيت بتوسع الكوروناري ارتري. يحطها سابلينجوال تحت لسانه. يبقى معاه البرشام أول ما يحس بالألم يتحط برشامة تحت لسانه. النايتريت دهيت توسع الكوروناري ارتري. ما يوسع الدم يرجع تاني كويس يحس الألم راح. أين هذا العيان يحس الألم؟ دي مهمة جدا. هذا الألم بتاع العيان ده هو هذا العيان ده هو الألم بتاعه ريتروستيرنال بين. ريتروستيرنال بين. ادي رقبته اهي. ليه كده ادي رقبته اهيت وادي رقبه اهي وادي دراعه الشمال اهو وادي دراعه اليمين اهو. هبص الاقي البين ريتروستيرنال بين ورا الستيرنال. دي كاركترستيك ليه ريتروستيرنال. وهذا البين الكاركتر بتاعته فاريبل. ممكن كومبريسنج بين، ممكن سوينج بين، ممكن كرانشنج بين، وبين بيبقى سيفير جدا. بيبقى حاجه بتقطع. ريتروستيرنال ممكن يكون كومبريشن او تايتنس او سوينج بين، حاجه بتقطع. وكاركترستيك ان العيان بيحط ايده بكفه ايده كده اهو. لكن انا مش كده
بلورز حتى لو هي على الهارت، حتى لو هي اي حاجه، لكن التاني بايده كده اهو يقول القلب هنا اهو، حاسس بضيقه هنا، كتمه هنا، حاجه كتمه، حاجه بتقطع، الاوصاف بتختلف، لكن مجرد العيان يجيب ايده كده اهو ادم اثينك ده كرونري، ده انجينا او مايوكاردال انفاركشن. ريتروستينال بين راديتنج للانر اسبكت اوف ذا ارم، كاركتريز عن طريق مين؟ عن طريق مين؟ عن طريق مين؟ هلاقي البين ده هو راديتنج للانر اسبكت اوف الليفت ارم، كاركترستيك جايبين كده اهو. مش انا قلت لكم ليه الالم بتاع الميوكارديال انفاركشن وبتاع الماستايتس بتاعت البريست بيسمع في الكتف؟ عشان في الانتركوستو بريكيال نيرف، فاكرينه؟ مش فاكرين الانتركوستو بريكيال نيرف؟ هو ده اللي بيسمع هنا اهو، ده اللي بيخليه يسمع هنا عن طريق الانتر كوستو بريكيال نيرف. فاكرين انا شرحته بالتفصيل وقلت لكم ان اللاترال برانش بتاع السكند انتركوستال يروح للميديال كيوتينس نيرف اوف ذا ارم ويمشي ويتحد معاه. عشان كده الالم بتاع الانجينا او الميوكارديال انفاركشن بيسمع في الليفت شوف، ودي كاركترستيك، لكن الالم ده هو بيسمع في الدراع الشمال. حتى لو بالتليفون بيقول الكلام ده لازم ميوكارديال انفاركشن او دي انجينا. يقول لك لما بمشي، وخاصه لو وصف دي، لما بمشي بلاقي الم في صدري جامد، لما بقف شويه يروح من غير ما اشوفه، دي انجينا مش عايز اكشف عليه، دي انجينا اهي ريتروستيرنال ورايح للانر اسبكت، ولما بيعمل اكزيرشن وبيوقفه وبيخف لما يقف. انت عايز ايه تاني؟ لو بالسماعه تعرف ان العيان ده عنده انجينا، لان لو حطيت السماعه مش هتشوفي حاجه، ولو عملت له اي سي جي نورمال اي سي جي، لو عملت له اشعه نورمال اشعه، لكن الهيستوري والدياجنوز هنا. العام بتاع البلورزي الشكه تلاقي شكه حالا في قلبك هنا اهو، على القلب مباشره، ده مش قلب، الم القلب هنا اهو ريتروستين، انما الشكه دي بلورزي، او لان الكولون من تحت واصل لغايه المنطقه دي الليفت كوليك فليكشن، واحيانا سمتايم بيبقى فيه جازز فتعمل النغز ده. لكن بين اون ذا هارت از نوت كاردياك بين على طول. بين اون ذا هارت on the apex of the heart is not cardiac pain, never ان يكون cardiac pain. cardiac pain retrosternal pain. ليه retrosternal pain؟ لان البين كارينج فايبرز اللي طالعه من الهارت بتمشي مع السمباثيك نيرفز، والسمباثيك نيرفز دهيت توديها للثوراسيك 1 سيجمنت، ثوراسيك 2، ثوراسيك 3، ثوراسيك 4 سيجمنت. يبقى البين كارينج فايبر بتمشي مع السمباثيك نيرف سبلاي اوف ذا هارت، سمباثيك، وتروح السباينال كورد عند سيجمنت الابر 4 ثوراسيك سيجمنت، ثوراسيك 1 و2 و3 و4 تروح لهم الالم ده. الالم ده يوديه للبرين، البرين انا ما اعرفكش ولا اعرف الهارت ده، ما عنديش فكره عنه. الاريا دي سبلايد بمين؟ هيقول له in front of the chest in front of the sternum
سبلايد بواحد واثنين وثلاثة واربعة بيودي الألم هناك. عشان كده الألم ريتروستيرنال، لأن البين كارينج فايبر بتوديه للسيجمنت ثوراسيك واحد واثنين وثلاثة واربعة، فبيرفلكتد على الاريا اوف ذا سكين سبلايد بثوراسيك واحد واثنين وثلاثة. مش السكين دي سبلايد سيجمنتالي بالانتركوستال نيرف، فعشان كده البين ريتروستيرنال بين. فاهمين حاجة؟ ايوه. فاهمين ليه ريتروستيرنال؟ فاهمين ليه بيسمع في الكتف الشمالي؟ احيانا يسمع في الروت اوف ذا نوز، في النك، وفي الجو اللي هو الفك السفلي. ابص الاقي الالم بيسمع في الجو اللي هو الفك. جو او النك او المذر شولدر، يروح للكتف اليمين. دي المشكله يعني، يبقى بيسمع في الشمال، لكن كلاسيكالي ريتروستيرنال راديتد تو ذا ليفت سايد. لكن لو قال لي بيروح للرايت سايد زي بعض مش مهم. لو بيروح للجو فك بتاعي ومال، بيروح للنك زي بعض. لكن البين has this character. دي الانجينا ايه؟ بكتوريس. انتوا فاهمين حاجه؟ فاهمين او مش فاهمين؟ طيب عن طريق اي نيرف بيروح على عن طريق اي نيرف بيروح للثيرد بين؟ سمباثيك. السمباثيك نيرف سبلاين ذا هارت عن طريق سمباثيك بليكسس. في كاردياك بليكسس سوبرفيشال، ديب كاردياك بليكسس فيها سمباثيك وبارا سمباثيك. فالبين كاريك فايبرز تمشي مع السمباثيك وتروح للسيجمنت بتاع السباينال كورد ثوراسيك 1 و2 و3 و4، تيجي مسمعه في الاريا اوف ذا سكين سبلايد بثوراسيك 1 2 و4 اللي هي ريتروستيرنال اريا. عن طريق اي اثنين بيروح الجو. بيروح للجو. جدع، انا ما كنتش عايز اقولها والإبيجاستريك. ولو كنت ايه؟ الإبيجاستريك. الابيجاستريك. نيرف. الابيجاستريك نيرف. صدقي بالله ولا لا؟ صدقي بالله انا عمري ما سمعت الابيجاستريك نيرف. يبدو انك انت بتألفيه. ده مش عيب، بالعكس. لا، هي بيوصل للجو مش عشان دي، عشان السمباثيك نيرف اللي كارينج البين فايبرز اللي بيروح للسباينال كورد، هذه الامبلس والسبريد اب اند داون. عشان كده بتروح لسيجمنت تانية في السيرفايكال اريا which سبلاي السكين بتاع النك والجو، لانه يعني ده الم والم رهيب. هيروح بس الواحد واثنين وثلاثة، لا، يسمع اللي فوق شويه، يعمل له فوضى هيصه. مش انت لما يجيلك الم بالزعاي بتصوتي عشان تلم الناس عشان ينقذوك، فده برضو الالم ما بيوصلش، ده بيسمع لفوق وسمع لتحت كمان، فبيوصل احيانا للسيرفايكال ريجن. فعشان كده البين ممكن يروح للنك وممكن يروح للجو which are supplied by cervical segment بتاعت السباينال كورد. فهمت ليه بيروح احيانا؟ اكيد مش فاهمه حاجه الحمد لله. يعني هي سالت السؤال وسمعت الاجابه وما فهمتهاش يعني عادي. انما الابيجاستيك نيرف ده سعادتك انا لم اجده في اي كتاب ذكر في تاريخ الطب الحديث والقديم، لكن انا سعيد بيك والله العظيم، لانك انت لسانك بيتكلم. اللسان اللي بيتكلم ده حتى لو بيغلط دي علامه طيبه. لسانه بياخد على الكلام، على المناقشه، على الحديث، على الالفاظ العلميه، يناقش، فدي علامه طيبه جدا. اغلطي زي ما انت عايزه، مش مهم حاجه تغلطي، بس كنا احنا بنغلط يعني، مش هتغلطي انت. طب انت جدعه بصراحه، ما بيهمهاش حاجه تقول لي يعني ده غلط صح، المهم تعرف ده صح ولا غلط. ودي شطاره بصراحه، صح؟ انت دايما تيجي متاخره وتقعدي قدام ما تفهميش حاجه.
دي مش شطاره، دي خيال. انا دي متاخر. طيب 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 نفترض ان في واحد، هذا الواحد جاله هذا الالم وبهذه المواصفات، ريتروستيرنال بين وسيفير بين وكومبريسنج بين، وقال لي هنا هو وبيسمع في كتف الشمال، كل ده كله زي بعض. وبعدين ببص عليه، خلي بالك، جاله هذا البين نمرة واحد، فجالي بيقول لي في ألم هنا في صدري وبسمع في كده. بقاله قد إيه؟ قلت تقريبا بقاله ساعة إلا ربع. والبين ما راحش. أكتر من نص ساعة. لو ألم الأنجينا ده هو ما راحش لازم أشخص مايوكارديال انفاركشن. ده مش أنجينا بس، لا، أنجينا ألاقي الأرتري ضيق، الدم إيه، الألم يجي عايز أريح يروح الألم. لكن المايوكارديال انفاركشن أرتري سد وحصل death of part of the myocardium. دي المايوكارديال انفاركشن. لو البين تشيست بين ده اكتر من نص ساعه قاعد مع العيان لازم نسسبكت ان ده مايوكارديال انفاركشن، ان الشريان او بارت بيكون السد والحته من الهارت سبلاي بقت ماسك. ولذلك البين بيرزيست. انما بتاع الانجينا يقعد شويه راح الالم. انما ده يقول لي انا بقالي ساعه الا ربع، ساعه دي خلاص دخلت من مش انجينا دي، ده مايوكارديال انفاركشن. المشكله كمان في حاجه غريبه جدا، ابص الاقي عليه نمره واحد كولد سويت، الاقيه عرقان، واحط ايدي على اورته كده الاقيها بارده، مش حراره سخونيه. ما هو الواحد لما بيسخن ممكن يعرق بس هيبقى دافي، انما ده انا احط ايدي عليه بارد، كولد سويت، عرق بارد مع بين كده اهو مايوكارديال انفاركشن. وانت مطمن لان الانجينا ما معاش العرق ده. لما تلاقي عيان بيتسبب عرقا وبين في صدره من غير ما يتكلم حتى، وماسك صدره كده اهوت وعرقا، مايوكارديال انفاركشن في الدماغ على طول بلا تفاعل. لو العين جالي كيس عشان الدم قال لي بقالي ساعه. ومشكله مش كده وبس، تلاقي علامات الخوف انه يموت. يعني حتى الامبريشن بتاعت وشه مش طول، واحد خايف انه يموت لانه فعلا بيموت. السيفير بين ده هو بيحسسه ان هو بيموت. ثانيا تلاقيه بالور يعني شاحب لان من السيفير بالور. والله ما تفهمين ولا بالور ولا طالب. بالور يعني شاحب يعني وشه ابيض مفيش دم. هذا المنظر ده تشوفيه ومن غير ما تتفهم مايوكارديال انفاركشن، من غير حتى ما يتكلم العيان، من غير ما يذكر اي شيء. لازم تحط هذا المنظر في دماغك. فاهمين حاجه؟ دكتور، دحين اذا يعني صار مايوكارديال انفاركشن معناتها ان الجزء هذا مات خلال ساعه. معناه ايه؟ الجزء مات خلال ساعه. لا، لن يعود مرة أخرى. لن يعود. مات مات. هل الإنسان إذا مات يعود؟
this means this خلاص انتهت. بس بتعتمد على الارتري السد، هل هو كبير فالمساحه كبيره يحصل اكيوت مايوكارد واكيوت هارت فيلير واكيوت مش عارف ايه واريزميا ويمكن صادم ديس بعدها على طول. او ممكن يكون ارتري صغير فبياخد مساحه صغيره فالهارت كان كومبنسيت يحصل فيها فايبروزس والفايبروز والمصل اللي جنبها يحصل لها تضخم وتكفر. فالديبينز اكوردنج الارتري which is occluded، هل هو كبير ولا صغير وبيسبلاي ايه. لكن this means this لا عوده. انتوا فاهمين حاجه؟ فالميوكارد انفاركشن كاركترستيك بين سيفير بين عارف. الانجينا نفس الشيء. الانجينا مفيش عارف. لا قصدي يكون في دم. لا الانجينا مفيش زيس. الانجينا ده كميه الدم رايحه القلب قليله، فالعين لما بيجري او يبذل مجهود بيحس ان كميه الدم دي مش مكفياه فيجي له الالم. يقعد ساعه يرجع ايه الالم يروح خالص. انما ده ما بيروحش. ده بقى له ساعه ساعتين ثلاثه ما بيروحش. ساعتين ثلاثه دي اما يقدر الفانكشن 100% خلاص انتهى. اكتر من نص ساعه لازم يشوف ان ده ميوكاردال انفاركشن مش انجينا. لا مش انجينا. لو لقيت حرق كده هو نازل ده ميوكاردال انفاركشن. لو لقيت وشه بالون شاحب ده ميوكاردال انفاركشن من غير ما اجي. يوجوالي اول ما اشوف كده تيجي جري. انا حاله خطيره وانت ممكن يحصل له حاجه، اهل المريض يمسكوك يضربوك على الاقل. فانت لازم تلاقي اول ما تشوف فريره الناحيه الثانيه ميوكاردال انفاركشن وصراخ وتيجي وزمالك وراك فريره. فكاركترستيك ولازم تكونوا الرت، يعني لازم تكون ناصحه واقفه في الاستقبال، مش مجرد واقفه. انت عندك ايه؟ عندي الم في صدري. طب الالم في صدرك ده شكله ايه؟ هو العالم بيموت. يقول لا انا بس دكتوره. طب انت عرقان انت غسلت راسك بالميه؟ تقعد تاخد منه الهيستوري لغايه ما تلاقي. ده ميوكاردال. لازم تكون عينك صاحيه تشوف العيان شخصيه من غير ما يتكلم وتلقطيه. في الحاله السيريس تاخديها تلقطيها من وسط العيانين عشان كان سيف البيشنت. دي شطارتك انك انت تبص العيان ده كذا ده كذا ده كذا ده في حاله خطر ده يعني كده تيفاليويت قبل ما تشوفيه قبل ما تكشفي عليه. طبعا مش فاهمين حاجه. سيبكم الله. ترجع الميوكارديوم طبعا بتنقذوه وبيتنخض. يعني ما هو علاج ده بعدين، لكن ليه علاج وتحسن بس بتدبند على قد ايه من الميوكارديوم راح. لان ممكن يموت في خلال ساعات قدام كنت بتعالجيه. اكيوت هارت فيلير من الناحيه دي ومن الناحيه دي واكيوت اريزميا او صادق او كاردياك ستاند ستيل. لو هي ماسيف مايوكارديال انفاركشن ده فيك. انما الحاجات اللي بتعدي اللي هي سمول او مودريت يعدي ويجيله بعد كده هارت فيلير زي بعضه بس هو عايش زي بعضه. لكن لو كانت ده بيديبند اكوردنج اني ارتري سيل وحجم الميوكارديوم اللي مات قد ايه. طيب لكن هو نفس بتاع الميوكارديال انفاركشن هو نفس البين بتاع الانجينا but in a severe fashion. retrosternal pain, compressing pain, radiating للليفت، احيانا نروح للنك، احيانا نروح للجو، احيانا نروح للرايت شولدر. لكن نفس الكاركتر بتاع الانجينا بين لكن سيفير وبرزيست وانسيست وكو اكزيست واي حاجه فيها اس. قولي اي حاجه فيها اس. نقول ثلاثه. قولي يا شيخ اهو. كولد سويت. ايه؟ كولد سويت. ايه؟ كولد سويت. لا است كو اكزيست برزيست فيها اس. كو اكزيست انسيست كل دول فيهم اي اس تي في الاخر.
شد عليك شد عليك عشان الشيست فيها ايه مش اه. طيب شيست بين مقابل الفانكشن ايه ده حاجه في المدرج. طيب ده بالنسبه للايه؟ للكوروناري ارتري ديزيز او الانجينا والمايوكارديال انفاركشن والشيست بين والكاركترستيك بتاعته والراديشن بتاعه. طيب فكده الهارت تقريبا خلص. البلاستر لاين بتاعه والانجينا والكورن ده خلص وانتهى الهارت. والفالفز احنا خدناه. الفالفز انا بس هتكلم على الفالفز حاجتين بس. ادي الرايت اتريوم اهوت والرايت فنتريكل اهو، وادي الليفت اتريوم اهو والليفت فنتريكل اهوت، وادي الانتر اتريوم سيبتم اهو والانتر فنتريكولار سيبتم اللي فوق ممبرينس واللي تحت ماسكولار اهوت وهكذا. وفي هنا اهوت المايكرال فالف، وفي هنا اهوت الرايكاسميك فالف، وفي السيميلونر فالف. لما احيانا الفالف بيحصل فيه انفلاميشن ويديا بيسموه ستينوزس. ستينوزس يعني يديا، يعملوا مايترال ستينوزس، ترايكاسميد ستينوزس، بالمونر ستينوزس، اورتيك ستينوزس. ستينوزس معناها ضيق. احيانا هذا الانفلاميشن يوسع الفتحه بتاعت الفالف فتعمل ريجيرجيتيشن. ريجيرجيتيشن يعني ترجع الدم تاني. فالفالف لما يبقى واسع ريجيرج الدم هيرجع تاني للاتريال. لما يبقى ستينوزس الدم اللي داخل للفنتريكل هيبقى ايه؟ قليل. ففي فالف ستينوزس وفالف ريجيرجيتيشن. ريجيرج يعني واسع فبيرجع الدم، النوع ما بيقفلش لان ده بيبقى واسع كده اهوت. لما يقفل هيبقى لسه في حته فاضيه فالفنتريكل هو بالكونتاكت هيرجع الدم. دي بس لازم تعرفوها. ولازم تعرفوا حاجه تانيه مهمه، ان النيرف سبلاي بتاع الاسوفيجس هو نفس النيرف سبلاي بتاع الهارت. وحتى البين بتاع الاسوفيجس بيفولو، يروح لثوراسيك 1 و2 و3 و4. فالاسوفاجس النيرف سبلاي سواء سمباثيك او باراسمباثيك زي الهارت. البين اللي طالع من الاسوفاجس بيروح لنفس السيجمنت اللي بيروح لها الهارت. فعشان كده فيري كومن العيان يكون عنده اسوفاجيتس ويجي لي بين. هذا البين ميميك يعني ايه؟ انتوا عارفين؟ ميميك يعني يمثل او يبقى زي. صباح الفل، صباح الخير. انا خايف اطلع بره. معاكي حاجه؟ مش حاضر. ايه مسيب الباب مفتوح عشان لو انا غبت بره ما تسيبونيش. اوكي؟ ما همسك معايا.
عشان ادافع عن نفسي. لا مش انت، اللي حواليك عارف. طيب انا اخاف محمد يخش لان سنه ثالثه اللي هي حصلت سنه رابعه ولا سنه ثانيه بيبقوا ضعاف، ممكن واحد يمسكهم يضربهم. لكن سنه رابعه خلاص بيبقى خلاص دخلوا ايه بقوا دكاتره. اللي في النص بقى سنه ثالثه لا حصل ده ولا حصل، فدول واحد يخاف منه. فعشان كده دايما تخافوا من سنه ثالثه، حتى لما تبقوا في سنه ثالثه خافوا من نفسهم. مش هقدر اكمل على فكره.
طيب كمل تاني. فعشان كده العيان عنده اسوفاجايتس التهاب في الاسوفاج يديكي بين ميميك الميوكارديال انفاركشن. ريتروستيرنال بين الالم هنا ويحط ايده وبيسمع في كتفي الشمال. لكن الفرق بقى ايه؟ مفيش كولد سويت خالص. نمرة واحد. نمرة اتنين اقول له الالم جالك امتى وانت ازاي يعني؟ قال لي ده الالم بيجي يعني مش اول مرة بيجي وانا قاعد مستريح عادي. او انا بعد ما باكل ومستريح وبيجي يعني ده مش اول مره. لا ده جالي كذا مره وفي ميوكارديال انفاركشن هيجي كذا مره. فتبص تلاقي الهيستوري هيشخصه على طول. اولا نمره واحده ابص له مفيش كولد سويت. ثانيا اقول له الالم ده جالك قبل كده؟ يقول لي جالي قبل كده. نمره اثنين هل له علاقه بالاكل؟ يقول لي في احيانا لما باكل الالم بيزيد. انها بتاع الميوكارديال انفاركشن ما بيزيدش بالاكل. فتبص انت عندك حاجه في الماء يقول لك احيانا في حرقان في صدري. حرقان ان الاسيد بتاع الاستمع بيطلع. ممكن يكون عنده هيتس هيرنيا، عنده اسوفاجايتس نتيجه الاسيد ريفلكس بيطلع من الاستمك فبيعمل التهاب في الاسوفاج فيديني البين ده. فالمهم لو خدت هيستوري من العيان هتقدر تفرق ما بين ده وبين ده. لكن كلاسيكالي ريتروستيرنال بين وعيان عرقان وراك زمان تمام. لكن الاسوفاجايتس كان ميميك والله بتحصل. يجي العيان بنفس البين لدرجه انك ما تقدريش مش قادره بس العيان قاعد قدامك حلو. مش بالور ولا سويت ولا خايف على نفسه. وبعدين التاني ده اجوني يعني من شده الالم تلاقي تعبيرات وشه. انما يقول لك لا الالم بيجي لي في صدري وقاعد مستريح. تلاقي لي علاقه بالاكل احيانا. في حرقان صدرك بيجي لك يقول لك في حرقان، في بيرنينج سنسيشن احيانا. فبص تلاقي في حاجات تاكد. لما بتاكل احيانا كان يقول لك الالم احيانا بيزيد مع الاكل لان هينزل على الاسوفجاس والاسوفجاس انفليم. فعشان كده ممكن افرق ما بين الاثنين. طيب هناخد الجريد فينز. الجريد فينز اللي هي الثوركس. انا عندي في فين جاي من هيدن نيك بيشيل نص الفينس درينج بتاع الهيدن نيك. ده الانترنال جاجولار فين جاي من النك. فين تخن كده هذا الفين ده هو بيدرين نص الهيدن نيك ونص البرين. ده بيدرين نص البرين زائد نص الهيد زائد نص النك على الليفت سايد وعلى الرايت سايد. هذا الانتينا جاجولار فين بيتحد مع السب كليفيان فين وهذا السب كليفيان فين بيدرين الابر ليم دراعي كله. فيبقى عندي جاي فين هنا من هنا وفين من هنا في الناحيه دي والناحيه دي وكل واحد بيسبلاي الليم لناحيته. هذا الفين ده هو بيتحد مع الفين الليفت انترنال جاجولار مع الليفت سبكليفيان ويعملوا الليفت بريكيوسيفاليك. ليفت بريكيوسيفاليك. هذا البريتو برضه عند الرايت سايد
الرايت انترنال جاجولار مع الرايت سبكليفيان يعمل الرايت بريكوسيفاليك فين. الرايت بريكوسيفاليك مع الليفت بريكوسيفاليك يعملوا السوبيريور فينا كيفا اللي يدخل في الرايت ايه؟ اتريوم سوبيريور فينا كيفا. هذا الليفت بريكوسيفاليك فين كاركترستيكلي it passes in front of the trachea. فاكرينها؟ كان قدام التراكيه وقدام الفيسلز اللي طالعه من الارش اوف ذا اورتا ورا الاسترنم على طول. ليفت بريكوسيفاليك فين. هذا الليفت بريكوسيفاليك فين ده هو lies in front of the big branches of the arch of aorta with trachea. It lies behind the sternum. Behind the upper part of the sternum. لأن اللور بارت بتاع السترنم وراه مين؟ الأورتيك أرش. لكن الأبر بارت تبقى البرانشات بتاعت الأورطة والليفت بريكوسيفاليك فين. انتوا فاهمين حاجة؟ ايوه. متخيلينها؟ ايوه. طيب السوبير فينا كيفا ده هو ليه جزئين. جزء قبل ما يدخل البريكارديوم وجزء بعد ما يدخل البريكارديوم. ده البريكارديوم فليه نص قبل ما يدخل البريكارديوم وفي نص تاني جوه البريكارديوم. النص اللي بره البريكارديوم هيبقى في انهي حته من الميدياستاينم؟ مش عندنا سوبير ميدياستاينم والانفيرور انتيرور وميدل وبوستيريور والميدل ده عباره عن البريكارديوم كفرنج الهارت والحاجات دي كلها. فلو هو لسه ما دخلش البريكارديوم هيبقى فين؟ في السوبيريور ميدياستاينم. اول ما يدخل الهارت هيبقى في مين؟ في الميدل ميدياستاينم. فالابر بارت بتاعه دهوت هيبقى في السوبيريور ميدياستاينم ولسه ما دخلش. لكن اول ما دخل دهوت هيبقى في الميدل ميدياستاينم لان ده الهارت والبريكارديوم. قبل ما بيدخل الميدياستاينم دهوت من الباك بتاعه بيدخل مين؟ بيضغط مين؟ مين اللي بيدخل؟ الازيجوس ايه؟ فين؟ بيدخل في الجنكشن ما بين البارت ده والبارت ده، لكن قبل ما يدخل في البريكارديوم. ده الايه؟ البيج فينز اللي موجوده في الايه؟ الميدياستاينم. درستهم لان عندنا في ايه؟ في اجتماع. احنا خدنا الارش اوف ذا اورتا، خدنا الاسندنج اورتا او البرانشات بتاعته. دول عليكم مهمين جدا، مهمين جدا. الارش بتاع الاورتا ده بالذات، البرانشات بتاع الاسندنج تراتيك اورتا. خدنا الانتركوستال ارتريز صح؟ الانتيرو والبوستيرو انتركوستال فين والازيجوس فين. تمام كده؟ انا هسيبكم واعتقدكم بوجه الله بصراحه، لان انا مش راضي ان انا سبت لك